طبعا أنا اليوم عايزة أجيبكم شغلة أكل طبعا عندي لعبة جديدة وبلش نعرفكم بيها وأسألكم جولة فيها وهم عندي ألعاب قديمة وألعاب جديدة وشنو تجي تعالج سلبية خلي المرة نشارك فيديو أنا وبنت عمتي بس مطبخ مالتي بتجي واي تعالج سلبية يعني قبل لا أسوي قناة لا شلون قبل أول شي بديت بالكسر بس وايد كثير مشان البسه 3 تعاليق سلبية وبعدين مسحتها يعني نص العالم ما شافوا القديس الناس ما شافوا ونصكم انتم ما شفتوها بس يعني هسه خاف تجيني تعاليق سلبية بس فاين يمكن راح اسوي لكم يمكن